الحباب والصحاب ومتتبعي الحدث 24. السلام عليكم. الا كنتي اول مره تشوفني فانا كنعاود قصص واقعيه ومواضيع مثيره للاهتمام. ما عليك غير تضغط على واحد لايك وابوني وتبع معايا القصه من الاول حتى الاخر حيت غادا تعجبك. قصتنا اليوم غادي تبدا نهار 19 يناير 1931 في بريطانيا وبالتحديد في ليفربول. كان واحد النادي ديال الشطرنج غيجيهم واحد الاتصال مجهول من واحد الشخص ما معروفش. الو السلام عليكم. السلام، انا كنسول على ويليام إيلاس. لا ما كاينش. علاش كتسول عليه؟ انا بغيتو يدير لي التامين الشخصي. عافاكم الا كان تما كاين كلموه ليه. قالوا له لا راه ما كاينش وشويه غادي يجي. هو يقول لهم هذاك المجهول راه عندي ليه واحد الرساله عافاكم ما بلغوه بها من اللي يجي. بغيتو يجي لعندي غدا مع 7 ديال العشيه في شارع 25 حدائق ميلوف. قال لهم سميتي كالترو. صافي هو يسد الخط ودازت نص ساعه هو يجي ويليام. هذا ويليام هذا خدام في داك النادي ديال الشطرنج وفي نفس الوقت خدام في واحد لاجونس ديال التامين. ملي قالوا له الرساله ويليام جاتو غريبه. قال لهم خصني نمشي لعنده حيت محتاج للفلوس. المهم لا غد ليه مع 7 ديال العشيه ويليام خرج من دارو وسلم على مرته ومشى لهداك الشارع 25 حدائق ميلوف. ملي وصل للحدائق ديال ميلوف بدا تيسول على الشارع 25. كيسول الناس ما لقاش هذاك الشارع وبقى تيسول حتى واحد ما عطاه شي معلومه. هو يمشي عند واحد البوليسي هو يقول له عافاك بغيت الشارع 25. البوليسي هو استغرب قال له راه ما كاينش شي شارع بهاد السميه هادي. ويليام هو يأس هو يقول مع راسو هذا يكون شي صاحبي وكيضحك معاه. مع تسوق اللاروب رجع ويليام للدار. دخل ساروت الباب دارو ما بغاش يتحل. راه مرتي ما يمكن لياش تسد في هذا الوقت هذا وانا مازال خارج. وبدا تيدق على الباب حتى واحد ما جاوب. قال واقيلا وقع شي حاجه. مشى من الباب اللوراني بغا يحلو ما بغاش يتحل. صافي تماك تيقن بان راه كاينه شي حاجه تماك. هو يمشي تيجري عند الجيران ديالو وخبرهم بالله راه الباب ديالو ما بغاش يتفتح لا من القدام لا من اللور. وقال لهم بالله راه مرتي ما بغاش تجاوبني. وقالوا له سير عاود حاول وشوف ممكن يتحل لك شي باب ولا لقيتي شي شرج محلول دخل منه. مشى ويليام رجع للدار بدا تيحاول مع الباب القدامي وما بغاش يتحل ليه. مشى للباب اللوراني بدا كيحاول معاه وهو يتحل. تعجب قال كيفاش الباب القدامي ما تحلش والباب اللوراني عاوتاني ما تحلش وملي مشيت رجعت هو يتحل الباب. عجب كيدخل بدا كيعيط على مرته والو ما جاوباتوش. المهم بدا تيقلب ويمشي للصاله. ملي وصل الباب ديال الصاله تصدم لقى مرته ميته ومرميه في الارض. لقاها مضروبه بزاف وجميع الضربات تقريبا في الراس ديالها وضربها بشي حاجه حاده. تصدم ورجليه فشلوا. هو يمشي لعند دوك الجيران وكيبكي. دق عليه حل عليهم وعاود لهم كلشي. الجيران تعجبوا ومشاو معاه للدار وحتى هما تصدموا من هذاك الشيء اللي شافوا. عيطوا للبوليس وهما يجيو لقاو ادله قلال من غير الحديده اللي ضربات بها السيده وواحد الجاكيت ديال الماء يعني ما كيدخل ليهاش الماء بحال الناس اللي تيكونوا في الملاعب كيلبسوا هذيك الجاكيت باش ما يدخل ليهمش الماء ديال الشتاء. ولقاوها عامره بالدم. ويليام ما كانوش عنده الاولاد حيت تزوج وهو كبير في السن ما ليناش. المهم سمعوا الاقاويل البوليس ديال الراجله وديال الجيران وخداو الجثه ومشاو في حالهم. ملي داروا التشريح ديال الجثه لقاو بان الجريمه وقعت ما بين 8 و 8 ونص. والغريب في الامر ان البوليس شدات ويليام واتهمته بانه هو اللي قتل مرته. والغريب في الامر انه كاين الناس اللي شافوا ويليام وهو خارج من الدار وكيسلم على مرته وكاين شهود اللي شافوه ركب في الطوبيس وكاين شهود حتى اللي سولهم. والشاهد الاكبر هو البوليسي فاش مشى سولو على الشارع. ومع ذلك البوليس اتهموا بان ويليام هو اللي قتل مرته. جاتكم غريبه شويه ياك؟ ولكن البوليس مع الادله اللي عندهم واخا ما كافياش وقرروا يشدوه بتهمه القتل. كيفاش هادشي؟ ويليام مزوج بواحد السيده اللي كبر منه وظن البوليس بانه باغي يتهنى منها ويعيش الحياه ديالو. ولكن هادشي ما بغاش يدخل لي راسي تاعهم. كيفاش ويليام انه مشى مع السبعه والناس شافوه خارج وفي الطوبيس وشافوا الناس فاش سول وحتى البوليسي اللي سولو قالوا البوليس بان هادشي كامل مخطط ليه ويليام. كيفاش؟ انه فاش خرج لقاو واحد الدراري مشى سخر فيهم واحد. هادشي كان دايرو بالعين
وملي جاو من السخره الدراري خرج مرتو باش يبين للدراري انه تلاقى مع مرتو وسلم عليها، وماشي هذاك السلام العادي، يعني سلام شي واحد تيبغي مرتو لدرجه الجنون. من بعد ركب في الطوبيس وبدا تيهضر مع الناس في الطوبيس وتيقول لهم عليه والعنوان ديالو حيت الشهود اللي قالوا هذا الشيء. وملي مشى للشارع كيسول في الشارع ووقف حدا داك البوليسي، وعلى ما تيقول البوليسي انه جلس في واحد البلاصه لمده 20 دقيقه تيمشي وتيجي، من بعد عاد جا لعندي باش يثبت بانه في ذاك الوقت سولني على الشارع 25. وهاد القضيه هذه عاوتاني يزيدوا يثبتوها مع الشهود ديال الطوبيس، حيت ملي ويليام ركب في الطوبيس ركب مع 28 دقيقه. بدا كيدخل لكم الشك نتوما ياك، يعني ويليام يكون هو اللي قاتل. ونزيدكم على هادشي انه رجع للدار من الباب اللوراني قتل مرتو، سد الباب القدامي، من بعد خرج وسد الباب اللوراني، مشى قضى الغرض انه باش يسول الناس ويلعب عليهم هاد اللعبه هادي، وهو يرجع ومشى للدار باش يبين بانه كان كيحاول مع الباب، وعاد مشى للجيران باش الجيران حتى هما يقولوا راه جا ويليام ولقى الباب القدامي مسدود والباب اللوراني مسدود، باش حتى الشهاده ديالهم تفيد ويليام وتبرر. عاد ملي رجع حل الباب اللوراني وتحل ليه، والشهاده ديال البوليسي ومعاه هو خدام في داك الدومين قال لهم كيفاش يكون واحد قاتل وبهذاك الضرب اللي مضروب في الراس حوايجو ما يكون فيهم حتى لطخه ديال الدم. ولكن ويليام في الوقت الجريمه كان لابس هذاك الجاكيت ديال الماء اللي قلت لكم، يعني ما يقدروش يتوسخوا له الحوايج ديالو. هنا شدوه البوليس بالتهمه ديال القتل والتفتات عليه، ولكن ويليام تيقول لهم جيبوا لي الادله اللي تتبين بانني انا قاتل، ما لاقين حتى شي حاجه وتهمتوني. ولكن في الوقت المحاكمه ديالو كان ويليام واحد الانسان اللي هادئ بزاف، واللي زاد خلى المحققين يشكوا فيه. كيفاش هذا ماتت له مرتو ما حازن عليها ما حتى شي حاجه وعنده الدنيا هاني، يعني كاينه شي حاجه. وجميع الاقوال اللي قالها ويليام في المحاكمه ما كانتش مقنعه. وفي المحاكمه ديال ويليام كانت واحد السيده باحثه في علم الاجرام واللي سميتها تيليسون جيسي. ملي شافت المحاكمه غاده بحال ما هكا وهي ترفع يديها وبغات تعطي تدخل، القاضي عطاها الكلمه، قالت لهم هادو اللي جالسين مقابلين السيد وحكموا عليه من التصرفات ديالو، وهي تصدمهم بواحد الهضره وقالت لهم كيفاش نتوما كتحكموا على الشخص من التصرفات ديالو وما عندكم لا ادله لا والو، ومعاه ما كانوا تيامنوا بحال شي واحد قاتل. وملي تيليسون قالت لهم هذيك الهضره بداو كيتعاملوا معاه مزيان، ولكن ما قدراش تقنع القاضي وحكموا عليه بالاعدام. واحد ما عرفوش واش هو اللي قاتل ولا ماشي هو، كيتهموه بالاعدام وما كاين لا ادله لا والو. ويليام ما عجبوش الحكم، وفي هذيك اللحظه مرض وطلب من المحكمه الاستئناف، وهذيك الباحثه اللي سميتها تيليسون عاونات ويليام باش انه يبرأ راسه. وفي هذيك الوقت تيليسون قدمت المساعده لويليام وجابت له الشهود. من بعد في المحاكمه ديال الاستئناف ما كاين لا ادله لا والو، هما يحكموا على ويليام بالبراءه. خرج ويليام ولكن تبدلات حياته، الناس ولاو كيعاملوه باحتقار، حتى من الخدمه ديالو حيدوه منها. ويليام السمعه ديالو نزلات بزاف وكل شيء كيعاملوه بانه مجرم. كما قلت لكم ويليام مرض، داز 6 عامين، يعني في 1933 هو يموت ويليام من بعد عامين من الموت ديال مرته. شفتوا شحال خايبه انه يكون الانسان حاضرك بواحد التهمه اللي انت ما دايراش. المهم الا عجبتكم القصه ديالنا ما تنساوش واحد اللايك وابوني معكم، وقولوا لي في الكومونتير كيفاش جاتكم، ولا كانت عندكم شي قصه بغيتوني نعاود عليها كتبوها لي في الكومونتير، ولا غادي نقول لكم الخوت دابا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.